عشاق أوسيلوسكوب 200 كيلو هرتز، مرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب. لدي في هذه العلبة جهاز صغير اسمه أوسيلوسكوب، يسمى كذلك راسم الإشارة أو راسم التذبذب أو الذبذبات. يمكن تشبيهه إلى حد ما بالفولتمتر، لأنه يستطيع قياس التيار المستمر والمتناوب. هذا الجهاز سيكون مفيد للهواة وعشاق الإلكترونيك للقيام بالتجارب وبعض أنواع الصيانة والتصليح. سلك التوصيل، ورقة الإرشاد لمراحل التركيب. توصلت بالجهاز على شكل قطع وعناصر غير مركبة. أنا الذي سوف أقوم بتركيبه وتجميعه، لذلك ابقوا معي لتشاهدوا مراحل التركيب خطوة خطوة. القطعة الإلكترونية التي سيتم تلحيمها على اللوحة. أول خطوة هي التأكد من أن هذه اللوحة تعمل. جهد التغذية هو 9 فولت تيار مستمر. ممتاز، الجهاز يعمل. يظهر خط عريض متذبذب بالضبط كما في ورقة الإرشاد. الخطوة الثانية تلحيم هذه القطعة المعدنية. الخطوة الثالثة تلحيم منفذ التغذية. هذه القطعة غير ضرورية ويمكن الاستغناء عنها. جيد، تم تلحيم المسامير.
الخطوة السابعة هي إزالة المقاومة رقم 30. الخطوة الثامنة يمكن تقسيمها إلى 2. أولا، قياس المقاومات للتحقق من قيمها وللتعرف على كل مقاومة على حدة. ثانيا، وهي الخطوة الموالية، تلحيم كل مقاومة في مكانها المحدد. هذه المقاومة قيمتها 150 أوم. أما هذه تساوي 15 أوم. آخر مقاومة تساوي تقريبا 1 كيلو أوم. يجب التحقق من أن القيم التي حصلنا عليها مطابقة أو قريبة للأرقام الموجودة في ورقة الإرشاد. 510 كيلو أوم، ها هي. 5 ميجا أوم فاصلة 1، ها هي. كل الأرقام موجودة وقيمها مقبولة. الآن سأبدأ بعملية التركيب ثم تلحيم المقاومات. المقاومة الأولى تحمل الرقم 1 وهي في مكان ما هنا. ها هي R1. R1 قيمتها تساوي 510 كيلو. آخر مقاومة رقمها 15 وقيمتها 130 أوم. الخطوة التاسعة، قياس ثم تركيب المكثفات. يجب احترام الأقطاب عند تركيب المكثفات الكيميائية.
بعد تثبيت هذه القطع بواسطة البراغي، الآن يمكن تلحيمها بشكل نهائي. وصلت الآن إلى الخطوة الرابعة عشرة، وهي التحقق من مختلف الجهود الموجودة على اللوحة. AV زائد جهدها يساوي 5 فولت. أجل، لدينا 5 فولت. النقطة V ناقص يجب أن تعطينا ناقص 7 فولت فاصلة 86. النتيجة هي ناقص 7 فولت فاصلة 56. هناك فرق 300 ملي فولت. النقطة AV ناقص سيكون جهدها هو ناقص 5 فولت. صحيح، ناقص 5 فولت. النقطة V1 جهدها 0 فولت. تقريبا 0 فولت. الخطوة ما قبل الأخيرة هي عملية المعايرة، والتي سوف تتم من خلال تعديل هاتين المكثفتين هنا وهنا. المفتاح يجب أن يكون على وضعية التيار المتناوب. يجب أولا الضغط على زر الدوار لمدة 3 ثوان لكي تظهر عريضة زرقاء مكتوب عليها 0 فولت فاصلة 1. كما تلاحظون فإن قمة هذه الإشارة المربعة مائل بعض الشيء. سأقوم بتدوير المكثف المتغير ببطء إلى أن تصبح قمة الإشارة مستوية وأفقية قدر المستطاع. كما يظهر فإن الإشارة تبدو نقية ودون أي تشوه، إذن يمكن القول أن عملية المعايرة تمت بنجاح. وصلت إلى المرحلة الأخيرة وهي التجميع النهائي، لكن قبل ذلك دعوني أخبركم ببعض الصعوبات التي واجهتها أثناء مراحل التركيب والتلحيم. مثلا هذه القطعة أو منفذ الBNC صعب التلحيم. كما تلاحظون في نقطة اللحام هذه فإن القصدير غير منسجم. السبب هو ضياع أو تشتت حرارة الكاوية في هذه القطعة المعدنية، والحل هو استعمال مسدس الهواء الساخن أو كاوية ذات رأس سميك. مشكل آخر هو أن بعض الثقوب لا يلتصق بها اللحام، لذلك قمت بوضع نقط تلحيم بالجهة المعاكسة للوحة. دون أن أنتبه قمت بتركيب المقاومة رقم 12 في مكان المقاومة رقم 11، ولكي لا تقعوا في نفس الخطأ لاحظوا أن رقم المقاومة يوجد أسفلها وليس في أعلاها.
في البداية ظننت أن المكثفة رقم 4 لا تعمل لأن الملتيمتر لم يعطي أي قيمة، وجربت جهاز آخر لكنه لم يتعرف عليها، والسبب أن قيمتها تساوي 1 بيكو فاراد، وهي قيمة صغيرة جدا تحتاج إلى جهاز قياس أكثر حساسية. الخطوة السادسة عشرة والأخيرة، التجميع النهائي. انتهت عملية التجميع والأوسيلوسكوب يعمل بشكل جيد. إن شاء الله سوف أقوم بفيديو لعرض هذا الجهاز سأشرح فيه الاستعمالات والتجارب التي يمكن تنفيذها بواسطة هذا الأوسيلوسكوب الصغير. أتمنى أن يكون الفيديو قد أعجبكم، وإلى اللقاء في الفيديو المقبل.